نشاط نبدي الكلام بالصلاة على محمد وآل محمد. طبعا وفرنا لكم من جديد زيت الكابتن العشبي. طبعا اني كنت تتذكرون عندي تساقط ونشرت لكم قبل، وبعد راح اخلي لكم الصور، راح اشوفكم البنات اللي استخدموه والكلام مالته وتوصيل جميع المحافظات. تابعوا لي. السلام عليكم، أنا أحد مشتركات الكابتن حمودي الأعرجي. هذا الزيت طبعا شيء ثاني، هذا الزيت يعني عن جد عن جد وقف تساقط الشعر اللي عندي، يعني بدون مجاملة بدون شيء، والله العظيم الله شاهد على ما أقول. هاي مرة ثانية دا أطلب من عنده ويوصلني الدهن. من أول مرة، من أول استخدام شفت عليه فرق مو طبيعي. الله يرزقه من أوسع الأبواب، والله يعني كل مصداقية يمه. والله العظيم لو ما أني محجبة والله العظيم كان أخذت صورة. طبعا من الأمام كنت فد مرة مصلعة شعري، يعني فد مرة كانت بحيث التساقط ما كنت أسيطر عليها. والله بإذن يعني الحمد لله بفضل الله بفضل كابتن حمودي العرجي، يعني شفت عليه فرق هواية من أول استخدام، والله العظيم يعني بدون أي شيء، والله بدون مجاملة بدون يعني أي إعلانات، والله الله شاهد على ما أقول. دائما يعني من يقول شيء يعني ما شاء الله عليه درجة أولى، البضاعة مالته اللي تجيني درجة أولى.